السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنرى درس في كيفية تحميل وتثبيت لعبة البيس 2012 على جهاز الأندرويد بطريقة سهلة جدا وفعالة 100%. تحتاجون إلى برنامجين هما الرار والفورشارد. ليس هنا، سأقولكم إياه. هذا هو الفورشارد. طريقة التحميل سهلة جدا. تذهبون إلى محرك البحث في البلاي ستور، ثم تكتبون فورشارد، تأتي لكم الفورشارد هنا. تعودون مرة أخرى تكتبون رار، تأتي لكم رار، أو تحملون هذا وهذا. المهم الجهاز يقوم بفك ضغط الملفات. نذهب الآن إلى تحميل اللعبة، إلى الفورشارد، وتكتب هنا، تابعوا معي جيدا، تكتب بيس 13 وليس 12، 13. وتبحثون عن ملف يدعى بيس 2013، بيس 2013. نبحث، ستجد مكتوب عليه بيس 2013 أي بيكا زائد داتا نقطة رار. تحملونه، ثم سيأتي لكم في ملفات، يأتي لكم ملف مكتوب عليه الفورشارد ثم بيس 2012. وهذه المرة نذهب إلى الرار الذي يفك ضغط الملفات، ثم نضغط على هذا مثل مجلد لوين رار على الحاسوب. ننتظر. الآن أتى لنا ملفين. الأول ملف واحد يدعى كونامي بيس 2012. نضغط عليه، نحدده هكذا ونضغط هنا، ثم باكوير أو تحديد الوجهة. تخرجون من هنا وستجدون ملف يدعى الأندرويد، أندروا بالفرنسية، ملف OBB، تدخل في ملف OBB وتضغط OK، ثم OK، يعني حسنا. ننتظر حتى يتم فك الضغط، عملية فك ضغط الملف. لو شك 100% انتهى. إذن تخرجون، تتحققون OBB، ثم هنا نجد فيه ملف main 1.00005.com.konami.bis 2012.OBB. ثم نخرج ستعودون إلى الملفات الخاصة باللعبة. تجدون في الاختيار الأخير بيس 2012 مطة، ثم 1، ثم نقطة، ثم 0، ثم نقطة، ثم 5، ثم نقطة، ثم أي بيكا. تضغطون عليه وتقومون بتثبيت الملف. اللعبة يعني شغالة 100%. سأوريكم إياها بسرعة. تضغطون على أوفرير، تنتظرون حتى تأتي لكم اللعبة. هي كما ترون اللعبة شغالة 100%. ننتظر إلى أن يتم التحميل 100%، ثم ندخل في اللعبة. شغالة 100%. لا تبخلون بالضغط على زر لايك وسبسكرايب للمزيد من الشروحات. وها هي اللعبة تنبثق لنا، مزيد من الشروحات والمزيد من الإبداع لكي تدعمونا.
وإن حصلت لكم مشكلة ما عليكم إلا كتابتها في التعليقات.